أي علاقة بدايتها تحتاج إلى اتفاق، حتى الزواج ميثاق غليظ، اتفاق. كل علاقة بدايتها تحتاج إلى اتفاق في الاهتمامات، في الآراء، في الأفكار، تحتاج في نهايتها إلى أخلاق. إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، والإحسان أفضل من الإمساك بالمعروف. نهايتها مليئة بالأخلاق. يا أخي خله هذا اللي أنت تفرقت بينه، هذا فراق بيني وبينك. ترى الفراق ليس عيبا. موسى والخضر قال إذا كذا بنتفرق، من صاع له فتفرق، فراق بيني وبينك. كل واحد مشى في حاله. اجعله يفز إذا رأى من يشبهك، اجعله يندم ويشعر بالنقص في حياته عندما لا يجد أمثالك. ليش تخليه يكرهك أصلا؟ والحمد لله أني افتكيت من. فأنا شو أسوي؟ أنا لا أخاصم أحد، أسعى لذلك، لكني أغير رتبته. أحيانا والله يا أبو عمر أغير اسمه في الجوال. يعني كنت مثلا حاطه جنب عبد الرحمن أبو مالح الغالي، والله بس أغير الغالي بس، وأحس أني مفقع وجهك. ذاك النبي صلى الله عليه وسلم قال لعائشة، قال والله إني لأعلم متى تكوني علي غضبة متى تكوني علي راضية. شوف الوعي الموقفي في العلاقات. مو لازم تصقع في البيبان وتكسر في المواعين وترسل رسائل سيئة عشان ينتبه لك الآخر. لا يقول أنا بس أعرف متى تصيرني راضي متى تصيرني علي غضبة. قالت متى يا رسول الله؟ قال إذا كنت راضية قلت ورب محمد، وإذا كنت غضبة قلت ورب إبراهيم. قالت نعم يا رسول الله، والله لا أهجر إلا اسمك. أنا أحيانا ضاق صدري من واحد أهجر اسمه، أغير اسمه. حتى زوجتي ذا أغير اسمها، أرجعها إلى وظيفتها البيولوجية اللي هي أم فلان. هذه زعلت عليها. طيب ليش أقول أم فلان؟ عشان تذكر مسمار العلاقة. ياسر عقل، رم عيالك، عشمها، عقل. وإذا غيرت لها أحط لها اسم آخر يتناسب مع مشاعري تجاهها. أحيانا تحتاج فقط أن تغير رتبة هذا الإنسان. طيب ما هي مراتب الإنسان أصلا؟ مراتبه سرعة الاستجابة، البذل، التضحية، العطاء، التغافل عنه، هذه كلها. فتصنيفك للعلاقة هو منح لهذه المميزات. فلما يتصل علي أبوي سرعة استجابتي، تغافلي، سكوتي، استجابتي مختلف عن لما يتصل علي إنسان غيره. أما إذا كنت أنا الجميع يعطي نفس الصلاحيات، لا أنا غلطان. طيب تقول لي ما في حد يسويها إلا يسوونها. مثال، أنت موعد عيالك وزوجتك بتوديهم الحاجة بعد صلاة المغرب، يعني المغرب والعشاء قصير، طلعت لقيت واحد ما شاء الله أبو عمر يا أخي شفت لك بودكاست وكيف حالك. هذا إنسان ما عارف، وهؤلاء أهل. فإذا كنت صرفت الوقت معه عشان تسمع وتميلح معه وتتكلم وذا وبرستيج ومدري إيش والسمعة والصورة الذهنية، أعطيته رتبة أعلى من حقه على حساب من؟ العيال. أنت عندك هنا ما عندك وعي على مستوى العلاقات. فكونك ترتبها، أنت ترتبها بناء على ما تمنحه لكل شخص من استجابة. فأنا مثلا إذا زعلت على الشخص أغير رتبته، يعني ما تواصل معك اليوم، ما استجيب لها بسرعة، ما أعطيه التفكير اللي كنت أفكر فيه، ما أعطيه الوقت اللي كنت أعطيه إياه سابقا، ما أخصه بالدعاء كما كنت أفعل. في أشياء كثيرة أغير رتبته. ترى إذا ما صرت أدعي له أنا أحس إني انتقمت منه ورضيت. شيء كبير سويته أنا إني ما صرت أدعي له. نجاح العلاقة أن تكون العلاقة ندية ومثل الأرجوحة، بمعنى أنا فوق مرة وأنت فوق، أنا فوق. أما علاقة العشق كذا، هذا وده ينزل شو يسوي؟ فيرمي نفسه، يطيح، يتألم من سببه أنت، الله لا يوفقك.